السلام عليكم. اليوم ان شاء الله فيديو جديد ووصفه جديده، وصفه مغربيه غزاله، مخامر كيجيو ما تشبعوش منهم، مقرمشين، عرفتوا واحد الصوت فيهم مشخشخين كما كنقولوا، كي الشحمه بوحديتهم بحال كتاكلوا des croissants، بحال راه ما يمكنش، واحد المذاق وواحد البنه، تشربوهم مع اتاي، تاخذوهم مع حريره، يعني ما يمكنش. هاد الوصفه ضروري تعتمدوها عندكم. وان شاء الله قبل ما نبدا معكم الوصفه، ما كرهتش اي واحد شاف الفيديو ما كانش مشترك في القناه يشترك، مرحبا به، واللي مشترك وشاف الفيديو يخلي لي واحد le j'aime، واحد ال commentaire، واحد القليب، ولا اي حاجه جات من عندكم سمن عسل. نبداو على بركه الله. عندي هنايا واحد le bol درت فيه شويه ديال الفينو، الدقيق العادي الابيض، خميره د الخبز، سكر سنيده معلقه، والملحه. هادشي كيبقى القياس على حسب شحال درتو ديال الكميه ديال الدقيق، درتو بزاف ولا درتو شويه. صافي زدت عليهم الماء ودرتهم في ال robot pâtissier باش يتعجنوا. ممكن تعجنوهم غير في القصعه، ما كاين حتى شي مشكل. من بعد ما كيدلكوا ليا مزيان كيتعجنوا، غنخليهم يخمروا. ضروري نخليهم يخمروا واحد الساعه ولا على حسب الجو، الا كان الجو سخون راه دغيا كيخمروا، كان بارد راه كيشدوا شويه الوقت. صافي هنا العجينه ديالي بعد ما كملتها انا غنفرقها، فرقتها على 6، درتهم متوسطين كما بالكم في الاول. ممكن ديروهم صغيورين فرديين، ممكن ديروهم كبار، كيبقى الاختيار، فهمتوا؟ صافي هنايا كل كره ديال العجينه كنقرصها هكا بالفينو على هذا الشكل، على شكل boudin، شكل طولي كما كيبان لكم، بالفينو هو الاول. من بعد ما كنكملهم انا درت الزبده والزيت في واحد الزلافه، وغادي نبدا كنطلق بهاد الطريقه بحال كنطلقوا الملاوي العاديين بحال هكاك، غير هادو فيهم الخميره وكيخمروا عاد كيطيبوا. صافي غادي نلويهم على 3 بحال غادي يعني هكا كما كيبان لكم في الصوره، وغادي نبقى كنطلق. وشوفوا العجينه فاش كتكون معجونه مزيان راها واخا تلعبوا بها كيف ما بغيتو، تجبدوها ما كتقطعش. المهم غنطلقوا بالزبده والزيت والفينو، 3 ديال الحوايج. انا ما كندير فيها لا خميره د الخبز لا مايزينا لا ما كنزيد حتى شي اضافات من غير هادشي، الزبده الزيت وسميده ولا الفينو ولا اللي كان. والزبده من الاحسن تكون زبده مزيانه، كتعطي حتى البنه والمذاق كيجيو ما تشبعوش منهم الا كان زبده حيوانيه. غنبقى هكا حتى نكمل الكميه كامله اللي عندي، عاد غنبدا حيت هما ضروري خصهم يخمروا، فهمتوا؟ ماشي نكملوا وحده نطيبوها ولا، ضروري من الخميره. من غنكملهم كاملين عاد نبدا نقرصهم كيبان لكم. صافي دابا غادي نوقفهم هكا، نوقف الاولى الثانيه الثالثه، غنبقى غادا حتى نكمل الكميه كامله اللي عندي. وكما قلت لكم الا درتو صغار غيجيو يعطيوكم بزاف، درتو كبار يعطيوكم قلال، متوسطين بحال هكا. صافي الا كتبغيوهم غلاض ما ترققوهمش في التطراق في هذه المرحله هذه، ما ترققوهمش، ولا كتبغيوهم رقاق طرقوهم مزيان. خليتهم انا خمروا حتى خمروا مزيان، عاد بديت كنطيبهم. اما خمروهم في منديل، انا كنخمرهم في ال film alimentaire، كما عارفين المنديل كيعمرو بالزيت عاد صبن هذا. الحمد لله القضيه راه سهلت. وفي الطياب ضروري من انكم تقابلوهم في الطياب، يعني الطياب كيبغي تكوني حداهم، قلب شقلب قلب شقلب. هذا هو السر ديال الملاوي ولا ديال المسمن ولا ديال اي حاجه باش كيصدق ويجيكم ذهب وزوينين، هو في الطياب تقابلوه ما تغفلوش عليه. Et voilà هي la recette ديالي، نتمنى ان شاء الله تعجبكم. نتلاقاو في وصفات جديده، والسلام عليكم.